السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ديالو، ما تنساوناش من les likes، commentaire زوين وتبارطاجيو la chaîne فضلا ليس امرا. واليوم البنات غنبدا لكم بواحد المسمن اللي هو غزال غزال بزاف، ونتمنى يعجبكم وخليكم مع المقادير. المهم البنات، بالنسبة لل goûter كما كتشوفوا هنا درت، صراحة ماشي انا، لقيت الوالدة عجنات، قالت لي بغيت ندير مسمن اللي كيطيب في المقله هكا كيكون مقلي. صافي، وكان عندها شي غرضات تمشي تقضي وقلت انا نكملو. صافي، المهم درتو على هذا الشكل هكا. المهم غير ندوزو به كويس ديال اتاي، كيجي زوين، كيعجبنا صراحه، ما فيش بزاف المقادير. بالنسبة للمقادير كديري force، واحد بيضه، شوية ديال السنيده، شوية ديال الفانيلا عندك مليحه، ما كنديرو فيه لا خميره لا والو. صافي، كيتعجن مزيان. صافي، كتعجنيه على هذا الشكل هكا مسمنات صغار. ها نتوما البنات، ها نتوما على هذا الشكل. صافي، هانتوما كيجي، هي كديرو خفيف بزاف. هانتوما صافي كتقرصيه. صافي، هنا البنات كنديروه في المقله، كنديرو الزيت. هانتوما، نتمنى يكون واضح لكم. صافي، صافي البنات، ها هو. صافي كما كتشوفوا. صافي البنات، هنا غادي يبدا كيتقلى ليا. هانتوما هنا دايرة اتاي، هانتوما دايرة اتاي هنا البنات، حتى هو كنعمرو. كيتشحر هانتوما، مازال نخليها يتشحر على حقو وطريقو. صافي، نخليه حتى يتقلى ليا. ها هو كيتنفخ، واخا ما فيهش الخميره البنات، شفتو كيتنفخ. صافي، المهم غنكمل بحال هكا ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي ديالو. شوفوا ما شاء الله كيطلع بزاف، واخا ما فيه لا خميره لا والو. هانتوما دايرة يلاه الاولى، تعرفوا الاولى كتشد شوية كتعطل، ماشي بحال ملي كيكون الزيت سخون وهذا ما كت. هانتوما صافي، هنا غادي يبقى حتى نحمروه مزيان. صافي، وكندير عليه شوية ديال العسل او ديروا سنيده اللي بغيتو، عسيله سنيده اللي بغيتو البنات. صافي، صافي، كيجي زوين، كيجي لذيذ، وحاجه اللي بسيطة، وهذه ديال زمان كانوا كيديروها بزاف. هانتوما هنا راه بدا كيتحمر. هانتوما شفتوا كيجي غزال غزال وكيجي مورق. صافي البنات، غادي ندير الثانية حتى هي. صافي، وخليكم معايا حتى لاخر الفيديو. نعم، بعد ما طاب لنا المسمن كما كتشوفوا الصراحة كيجي غزال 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 بزاف بزاف. هانتوما وكيجي واحد اللون مذهب وزوين. هنا كتقدروا ديروا العسل او سنيده، او تقدروا ما ديروا حتى شي حاجة، تخليوها هكا nature. ديروا العسل، ديروا فوق منه جنجلان، الكوك اللي بغيتو. انا درت غير العسل. صافي، اكتفيت بالعسل. صافي، صراحة كيجي غزال بزاف، كيجي بحال شكل الشفنج، يعني مفشفش بزاف، لانه تبارك الله واخد حقه في العجينة وهكا مرتاح. داكشي علاش كيجي، شوفوا ما شاء الله كيجي فيه فقاعات وكيجي مورق. تما كتعرف بان المسمن ناجح. وكما كتشوفوا انا قطع لكم وحده وغتشوفوها كي كتجي مورقه وزوينه. نتوما طايب غزال غزال بزاف. اللي بغاها بالنسبة لل goûter، حاجة اللي ساهله وفي نفس الوقت دغيا كيوجد. ها نتوما البنات، انا درتو هكا مسمنات صغار، تقدروا ديروهم صغار من هكا اللي بغيتو. صافي البنات، وهنا غنشارك معكم تاني واحد التحلية، واخا هاد التحلية ما صدقاتش ليا، ولكن انا كنبغي نشارك معكم الحاجة اللي كتصدق واللي ما كتصدقش البنات. المهم كان الغلط ديالي، ولكن خليكم حتى الاخر ديال الفيديو غتعرفوا اشنو الغلط اللي درت في هاد التحلية. المهم هنا راني كندير الكراميل، نقص عليه واحد شوية، درت سنيده صافي وخليتها غادي حتى تولي ليا بحال الكراميل صافي، وغنديرها في ال moule. ها نتوما البنات، هنا راه مازال باقي ما دابش ليا سنيده صافي، غنخليها حتى تذوب ليا كاملة. وهذيك الكاسرونه الكبيرة درت فيها ايطرو ديال الحليب، ودرت فيها سنيده، السكر حسب الذوق، درت فيها جوج ديال ال flan ديال ال vanille، ودرت معاها النشا صافي، وشوية ديال ال vanille صافي، وخلطتهم. وهنا الكراميل راه مازال باقي ما وجدش ليا، ها نتوما. المهم نخليه حتى يذوب هذيك سنيده كاملة، ومن بعد غادي نستعملو كما قلت لكم ال moule صافي. غنخليه بحال هكا، وفي نفس الوقت راني كنحرك هذاك الحليب صافي البنات. هنا راه ما شاء الله قريبه، راه قربت هذا يولي كراميل. ها نتوما خليكم معايا، نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم صافي. كما كتشوفوا راه في نفس الوقت كنحرك هذيك الحليب باش ما يلصقش ليا من التحت صافي. وهنا هذا راه سميتو الكراميل، كياخذ الوقت، كيشد واحد الوقيته، يعني خصكم تصبروا عليه حتى يولي كراميل صافي. هنا راه تقريبا راه وجد ليا، ها نتوما كتشوفوا صافي. وغنديرو في هذا ال moule داير بحال شكل الورده، درتو فيها صافي. هنا كما قلت لكم راه وجد صافي. وهنا درتو في هذا ال moule هذا صافي، كنحاول نسرحو في الجناب ها نتوما على هذا الشكل. ومن بعد صافي غادي ندير هذاك الحليب اللي صراحة الحليب صدق خاسر وما انتبهتش، ولكن في le goût ملي طابت لينا le goût ديالها ماشي هو داك صافي، صدقت لحتها كاملة، يعني ضاع ليا الحليب وكلشي. ها نتوما كتشوفوا صافي. المهم درتها ودخلتها تجمد، وهنا خرجتها غادي تشوفوها ملي خرجتها le goût ديالها ماشي هو هذاك، واصلا déjà ما خليتهاش جمدت ليا دغيا حطيتها. ها نتوما البنات، ولكن صافي ما بقيناش كليناها نهائيا صافي، لحتها هكاك le goût ديالها ما اصلا ما فيها حتى le goût وصافي. تما عرفت بان الحليب اللي خاسر ما صدقاتش، معليش صافي البنات. وهنا راه عاشوره، هذه النهار ديال عاشوره، مبروك عواشركم، واخا غادي تحط هذا الفيديو معطل، معليش الايام ديما عواشر، نتمنى الصحة والهنا يا ربي. وهنا بغيت نشارك معكم، هنا درت الفاكهة كما كتشوفوا التقاليد ديالنا هكا كبرنا عليها البنات صافي. هنا درت الفاكهة اللي عندي صوبتها على حساب البنات، البنيات الصغار وهذا حتى هما كيبغيو يشوفوا التقاليد، حتى هما كيمشيو عليها كيف حنا مشينا عليها مع والدينا صافي. هنا كما كتشوفوا كما قلت لكم اي حاجة عندي راني حطيتها في هذه القصريه هذه، صراحة كتعجبني بلديه كيجي فيها الزوين صافي. المهم كنشكلها كما بغيتو، نتوما تشكلوا كما بغيتو البنات، واللي عندكم ماشي مشكل، حنا كنبغيو نفرحوا البنات اللي كاين نديروه ماشي مشكل. وهذوك الطعيرجات ديال هذوك الصغار والاخرين ديال بنات اختي صافي. وهنا غندير التمر، بقى ليا التمر غنديرو صافي، وغنزوق بشوية ديال الفاني صافي البنات. وهذا ما كان صافي. هانتوما صافي. هنا عندي الفاني غنزوق به، كاين الوان تما، هذا كيعطي حتى هو واحد النظرة زوينة. هانتوما صافي. واخا راني خويت نص البنات. ما عرفت مالي. ماشي مشكل، صافي البنات. المهم درتها على هذا الشكل هكا، صراحة جات صافي كما قلت لكم. درت هذوك الطعيرجات هكا الفوق صافي على هذا الشكل. وصافي غنوريكم الطويلة ديالي اللي جد بسيطة بسيطة جدا. صافي هنا حطيت العصير لان حنا ماشي بزاف، حنا غير شوية ماشي بزاف، غير بنات اختي وانا صافي. وهنا اتاي وهنا العصير كما قلت لكم. وهذيك التحلية اللي كنت درتها ما صدقاتش ليا، هي كنت ناوية غادي نحطها نزوقها بال dessert هكا les fruits، ساعة ما صدقاتش ليا البنات، ماشي مشكل، خيرها في غيرها ان شاء الله المرة الجاية. يعني من الخطا كنتعلموا، وحبيت نشارك معكم الخطا ديالي. ونتمنى البنات ما تنسوناش من les likes، commentaire زوين، وتبارطاجيو la chaîne فضلا ليس امرا. ونتمنى يعجبكم الفيديوهات اللي كنحط، والى فيديو لاحق ان شاء الله. المهم مع هاد الاجواء ما صراحة بغيت نشد، ولكن مع الضحك وداكشي ما قدرتش نحط الفيديو هكاك. ما حنا ضحكت مع البنات وهذا يعني واخا ما كيعرفوش يضربوا، ولكن المهم ضحكنا شوية معاهم وصافي البنات. وخليكم حتى الفيديو لاحق ان شاء الله.